سؤال كمان من الأسئلة اللي بتسألها هو إيه أهمية الألوان بالنسبة لك؟ بتشوفها إزاي؟ بتضيف لك إيه؟ والحقيقة أنا في الفيديو ده هحاول أدي فكرة عن إحنا بنشوف الألوان إزاي، ولما بقول إحنا بقصد الأشخاص اللي عندهم إعاقة بصرية، وخلونا نفرق هنا بين الناس اللي اتولدت مكفوفين والناس اللي أصيبوا بإعاقة بصرية بسبب حادثة أو مرض، لأنه في فرق كبير جدا بين النوعين دول. الشخص اللي فقد بصره نتيجة حادثة أو مرض عنده صورة ذهنية عن اللون متسجل في خياله، فلما بنقول اللون الأزرق هو مش بس فاهم إنه لون البحر أو مش بس فاهم إنه لون السماء، بس هو فاهم يعني إيه اللون الأزرق، إزاي اللون ده بيضيف تفاؤل أو يضيف تشاؤم، إيه معنى اللون، وإزاي هو لما بيشوف اللون ده كان بيبتهج، او ازاي لما بيشوف اللون الاسود كان بيبقى علامة على الحزن، وهكذا. لكن الحقيقة ان الشخص اللي مولود كده عنده إعاقة بصرية اللون بالنسبة له هو معلومة. أنا عارف كويس قوي من صغري إنه السماء لونها أزرق، وإن الشجر لونه أخضر، وإن البحر لونه أزرق بدرجات مختلفة. لكن لما تسألني يعني إيه اللون الأزرق أنا معرفش غير إنه هو لون البحر أو لون الحاجة دي. لما تقولي ان المكان هنا كئيب قوي عشان لونه اسود، دي معلومه ما بتفرقش معايا خالص. لما تقولي المكان ده جميل جدا ورائع ولونه ابيض فده بيضيف بهجه وسرور، انا ما بيفرقش معايا الموضوع ده غير ان هي معلومه انا عارفها لكن ما بتاثرش في نفسيتي الحقيقه، وده لان اللون بالنسبه لي هو فقط معلومه. فيمكن في حاجات كتيرة تانية في البيئة المحيطة بيا بتخليني أتعرف على المكان اللي أنا فيه وأندمج معاه أكتر من الألوان، زي ريحة الأشجار، ملمسها، الشمس، إحساسي بالهواء، زي المطر اللي قاعدة تنزل عليا دلوقتي وأنا بسجل الفيديو. يعني أنا جدا لما أحب أروح أقعد عند البحر دايما أحب أبقى قاعد على الشط أو على حتة قريبة جدا منه. يفرق معايا كتير ده عن إني أبقى قاعد في كوفي شوب أو قاعد في مطعم على الرصيف التاني تماما، لأنه أهم حاجة بالنسبة لي إن أبقى سامع البحر. هي دي الفكرة، إنه إحنا بنشوف البيئة وبنستمتع بيها بطريقة مختلفة. فمدلول اللون عند الشخص اللي أصيب بسبب حادثة أو مرض متسجل في ذهنه، فهو فاهم يعني إيه أخضر، فاهم يعني إيه أزرق. لما بيتقال له بالتالي إن المكان هنا لونه كذا بيتأثر بيه، وده مش الحال خالص بالنسبة للشخص اللي مولود بالإعاقة البصرية. إحساسي بالمطرة، صوت البحر، إحساسي بريحة الشجر، إحساسي بالظل والشمس، دي مقومات بتخليني أستمتع بالبيئة بطريقة مختلفة جدا عن الشخص اللي ما عندوش إعاقة. وبالرغم من اختلاف وجهة نظرنا عن موضوع الألوان، إلا إنه مفيش شك إن التكنولوجيا بتلعب دور كبير جدا في إن هي تخلي الأشخاص اللي عندهم إعاقة بصرية يشوفوا الألوان، بس يمكن يكون بطريقتهم. البين فريند ده أو القلم الصديق بيساعدنا نتعرف على ألوان الهدوم والعلب والبرطمانات وأي حاجة تانية إحنا مش قادرين نعرفها. من خلال ستيكر بيتحط على البنطلون إحنا بنقدر إن إحنا نسمع لون الحاجة اللي موجودة قدامنا، وبالتالي الشخص اللي عنده إعاقة بصرية يقدر يختار لبسه باستقلال، يقدر يختار الملفات والورق بتاعه من غير ما يعتمد على حد، وهكذا. تيل بولو شيرت، تيشيرت اديداس احمر، بنطلون اسود. في حاجة تانية كمان مهمة اسمها الكالر ديتكتور أو الجهاز اللي بيكتشف الألوان، ودي عبارة عن وحدة بنحطها على الهدوم أو على أي حاجة تانية عايزين نعرفها، وبتساعدنا إن إحنا نكتشف الألوان. مهمة جدا الألوان بالنسبة لنا، مش عشان هي بتمثل لنا أي حاجة، بس عشان إحنا عايشين في مجتمع نحب إن إحنا فيه نتشاف بالصورة اللائقة، وإن هو تعرفنا على الألوان وعن طريق التكنولوجيا بتساعدنا إن إحنا نعيش باستقلال. وبكده الكفيف بيكون بيشوف الألوان بس بطريقته، سواء باستعمال التكنولوجيا أو حد يوصف له. دي فكرة سريعة عن الألوان، وهي بتمثل إيه للأشخاص اللي عندهم إعاقة اللي اتولدوا مكفوفين، وإزاي ده بيفرق عن الأشخاص اللي أصيبوا بالإعاقة بسبب مرض أو بسبب حادثة، وهكذا. أتمنى أن الفكرة تكون وصلت وتكون المعلومات هنا مفيدة. أنا بشكر جدا اقتراحاتكم وأسئلتكم وتشجيعكم وتعليقاتكم، بصراحة كلها بتديني أفكار إن أنا أتكلم عن موضوعات جديدة في فيديوهات مختلفة. يا ريت الناس تشترك في القناة وتفعل الجرس وتنشر القناة على قد ما تقدر عشان المعلومة توصل لأكبر عدد ممكن من الناس. أشوفكم الفيديو اللي جاي.